واش بدينا؟ علاش ما قلتيش لي يا صاحبي؟ السلام عليكم. حياكم المحيي. صبر صبر بلا ما تمشي، غير سمعني واحد الدقيقه. سمع هادشي اللي غنقولو، سير في حالك قلب على الطروفه. هاد الايامات، ماشي هاد الايامات، قبال سنين هادي، وكيبانوا لي بحال هاد الفيديو. قال لك افلام قصيره، قال غلطوا هادو صحاب ليهم. واش الموقع الازرق هذا؟ راه ماشي ازرق هذا، راه يوتيوب، راه احمر. ولا داروه بالعاني وكيستغلوا الكبت ديالك. ما دخلتيش تفرج في الطروفه دابا وخورك هذا العنوان، اسمحوا لي ماشي clickbait، وانما راه فعلا ضربوها من اللور. شنو هي؟ هي الثقافة ديالنا، هي الذوق ديالنا ولا منحط. الناس كتعلي وهما كيطيحوا، الناس كتبني وهما كيريبوا. كيستغلوا ان بنادم مكبوت وحل فمو، بنادم كيقلب غير على الطروفه، كيقلب على الطروفه في اليوتيوب، كيقلب على الطروفه برا، كيحلم بالطروفه. كباين كيستغلوك، تبقى حل فمك وتبقى تطلع عليهم في les vues وفي ads. كيديروا فلوس على الزبل. اش كيديروا باش كيفيدونا؟ يلا شنو هو ال message من مورا هاد الافلام؟ شنو غادي تستافد موراهم؟ غادي تخوي رجليك وتوسخ حوايجك ولا فراشك، تبقى تضيع فيلم على الخاوي الخاوي. الا بان لك شي طرف راه ضروري غادي تكليك، راه ماشي صبعك اللي كيكليك، داك الصبع الاخر اللي كيكليكي، الصبع اللي لتحت. المهم ها هي جبت لكم خوها اللي هو سيميتو، اللي غادي يفرع امكم ويفضحكم. واخا سيدي، ارجي نتفرجوا في هادشي ونشوفوا كي داير. شوفوا هاد الافلام القصيره. شوف معايا دابا، انت شوف معايا، ها شوف هذا، شوف العنوان قداش، فيلم قصير جات تعاون معها. الله يا الحاج، الله الله يا الحاج، اش كديري هنا؟ الله يا الحاج، شنو جاك لهادشي؟ بحالك اخرهم في السوشيال ميديا يصيفطوا فيديو في واتساب دار شي مش كيصلي. كديري الحاج الله يهديك. خالتي الا كنتي مخطوفه راه مشي جوج مرات، الحاجة باغا تشارك في مهرجان كان، يلا الله يسهل عليها. المهم شوف شو معايا العنوان قداش. شوف فيلم قصير جات تعاون معها في الديور، صدقات حامله لكن ما ظناتش بلي غادي شاهد الكارثه. هذا ماشي عنوان، هذا راه فيلم كامل كتبونا. الا كان هذا الشيء اللي داروا فيلم. وشوف فيلم قصير، شوف فيلم قصير فيه 55 دقيقة. ها انت يلا، واش كان شي فيلم قصير عباد الله فيه 55 دقيقة وكتبين فيلم قصير؟ شو هذا تا هو؟ شو مشرمله، فيلم قصير مشرمله محيح، ماشي محيحه، محيح. فسلا تعود الاجرام، ماشي تعود للاجرام بسبب، دايرين ايموجي ديال العافية. السبب والله ما عرفنا السبب والله. واحد اخر يلا، عاشقات البزاز، عاشقات البزناز منوضه روينه في المدينة، الانتقام، حزن، قتل، كوميديا. الله الله، احسن فيلم سنة 2024. صافي الخوي، لقينا احسن فيلم سنة 2024 قبل ما تقلبوا في IMDb وداكشي. احتقرته لانه عروبي مول الخبز الكارم. اجي نختاروا شي واحد نتفرجوا فيه، نجربوا هادشي. اجي نشوفوا شي واحد، يلا نجي نشوفوا واش حقرناهم ولا vraiment كيديروا شي حاجة. نجي نشوفوا هذا، يلا، حيت عزيز عليا هاد الافلام الغليظة، عفوا القصيرة. نشوفوا هذا، يلا. هذا الفيلم كيبدا بواحد البقر، واحد المراة كتدخل. فيلم قصير. علاش تكذب؟ كتلقى راجلها جالس في الصالون كيغوت عليها حيت بقى كيتسنى القهوة اللي ما جاتش، وكيقول لها ساعة باش تجيب لي القهوة ساعة. فور شوية راه يلا صوبتها. كيفاش يلا صوبتيها؟ راه بريسه كتوركي عليها كتخرج القهوة. ودابا صافي بركة من الغوت وشد القهوة. وبلا اسم هاد القهوة كاع. وقبيلك شنو نشرب انا؟ جوج السوايع غدير الكسكس ولا الرفيسه. دابا مالك كتغوت؟ بغيت نفهم مالك معايا. شكون اللي كترجعي لي الهضرة؟ سيمو رانا ما زدت الهضرة لا والو، بلا ما تبقى تغوت. هي دابا انا كنغوت ياك؟ لا لا ماشي كتغوت. كتغوت؟ لا ماشي كتغوت، وراه كيغوت نيت. كيفاش ماشي كيغوت؟ دابا هادي ولات معيشة ما والو، ما مخليك مخصوصة من حتى حاجة، انا معيشة ما والو. ولا لما يقولك ديري شي حاجة ديريها، سيري جيبي لي قهوة اخرى، دابا ما بقيتش باغي هادي انا. جرب بعدا القهوة، شوف واش عجباتك، عاد تقول لي جيب لي واحدة اخرى. واش بعدا داك الكاس اصلا فيها القهوة؟ باينة ما فيه والو. قلت لك انا اش درت لك؟ قلت لك جيبي لي القهوة، جيبي لي القهوة، نقول لك ديري شي حاجة ديريها، وانا وليت نصعب عليك ونمسي عليك. ما فهمتش انا انت غادي كتغلاضي وانا كنضعاف. كيفاش اخويا؟ عاود عاود عاود، كتضعف؟ هذا هو الضعف عندك؟ وما فهمتش انا هاد الجواج والجواج ديال بحال هكا ولا شنو؟ فهمت راه الحاجة المخيره ديالتك كتلقى غداك طيب، حوايجك مصبنين. وانت داك غدا، هذاك غدا، داك غدا. دابا صافي ولا داك غدا صافي. سير بعدي مني ضرب وجهك. اش غادي نقول لك؟ الله يهديك يا وانت سيري الله يهديني، انا كنشرب ماحيه. وصافي سكت. والله الا خويا هادشي درك كضحك، اضحك اضحك. هو خارج تلقى مع صاحبه في الصالون. والله تا بنتي ولا بقيتيش بنتي كاع. خويا راه ديال المشاكل ما كاين لا زواج لا والو اصاحبي. انا راه جيت، انا ما نكذبش عليك اصاحبي، انت تزوجت دابا بقيت. اشنو هو هادشي اللي زين فيه؟ شنو زين اصاحبي؟ عايز اصاحبي الوليدات كذا. ما كنسمعوهمش شنو كيقولوا. عايز اصاحبي الوليدات كذا. All I see is mouth moving. I don't hear any. ما تشد الصور، بقى الماكلة ديالك. وراه عاطيك يدي يا صاحبي، شنو هاديك رجليه؟ ايوا ما كاين باس. انت فين كتشوف اصاحبي؟ فين كتشوف؟ شوف قدامك. حطيت هادشي اللي في يدك وتعالي بغيت نهضر معاك. الزين ديالي؟ كاين لا الزين ديالي لا والو، تعالي بغيت نهضر معاك واحد جوج كلمات. مالك؟ واه صافي، دابا راه اللي عندي قلته لك انا خالصة صافي. كيفاش اللي عندي قلتولك؟ كيفاش؟ واش حيت انا شفتي بابا ميت عاد باش بغيتي دير ما بغيتي؟ دابا غنوليو ثاني في الدراما وبابا ميت وماما ميته وداكشي ديال والو. انا ما لايقش الزواج صافي، تزوجت وندمت عادي، بحال شي واحد تيدير شي حاجة وتيندم. ما درتش معاك من الاخر. دابا كيفاش انا ما تزوجتي بقاش عندي معاك، انا ما بقاش عندي معاك صافي. واشنو درت مفهومة. لك؟ ما درت انا اللي درت لك. على سبب. لا انا اللي درت لك صافي. دابا راه مفهومه القضية، جمع حوايجك وسير الله يسهل لك، وديك الساعة نتلاقاو وياك في المحكمة ونفرقوا داكشي بيناتنا والله يعاون. واش هادي هي هضرتك الاخرى؟ هادي هضرتي الاخر. انا كنت صاحبكم بقيت انا وياكم صاحبين، ما غاديش دخلنا الزواج بانت لي حياة اخرى وعيشه اخرى والبصله والثومه والقيامه والبان وداكشي ديال الحلبة، انا ما عنديش مع داكشي صافي. واخا تفاهمنا صافي. قلتي عيب. الله يعاون، سيري أنا جمع غادي حوايجك أتفاهم. وسيري الله يعاوننا. صافي ما تبقاش تغوت. صافي وصافي. صافي صافي مبقاش شغل صافي. يلا كدويو على الطلاق بحال كدويو على طاجين تحرق. الله يا ربي الله، الليل هذا الزنقة فيها غدياب. دغيا الليل هذا الزنقة فيها الدياب. انت كيفاش هادشي؟ يلا قال لك نتلاقاو في المحكمة ما عرفتش داكشي، دغيا خرجتي للزنقه راك على سبانيت اختي. مشيت الغدا نبات، درت عليه اللي ما يدار، وفي الاخر لاحني بحال الكلبة صافي، ما فيه حتى الحوايج مقودين. واش ما باباك قدام عند داركم ما تمك كلشي ماشي، ما عندك حتى واحد. احا كما كيقولوا المصريين. مسكينه الدريه كتبكي بوحدها، نمشي نشوف مالها. وما كتبكيش اصلا السيدة كاع ما كتبكي، قالت لك نشوف مالها، بانت ليها من جابتها وكتبكي وهي ما نزلت حتى دمها. السلام عليكم اختي، مالك ياك؟ علاش كتبكي في هاد الليل وفي هاد الخلا؟ مالك اختي؟ خلاها الله صافي. مالك خلاها على الله؟ قولي لي عاودي لي، حسبي لي بحال اختك. واش غادي نقول لك اختي، الراجل لاحني. انت مزوجه؟ مزوجه اختي، خداني هاد الدريه صغار وتزوجنا عن حب، وما عرفتش اختي حتى قال لك بغى يطلقني ولاحني الزنقة. شوفي باينة عليه دارت بيه شي وحده اخرى، الدق ديال مرا اخرى هادي. صحبي راسك، الرجال راه خطر. لا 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 اختي، انا راجلي كاع ما فيها هادشي. واش بغى يطلقك ولا طلقك؟ الا كان باغي يطلقك راه ما غاديش يلحق الزنقة حيت باقا مراتو، ولا كان طلقك علاش غادي تقولي راجلي كاع ما فيه هادشي؟ راه حرفيا لحق الزنقة راه بغى يطلقك، كيفاش ما فيهش هادشي؟ عرفتي البلاصة هنا راه كنعس فاش مكاين، ما تقعدي. غنمشي معاك اختي. وين تقعدي؟ سير. باش كتعجبوني نتوما ما كتعطلوش. فين؟ هاني. مزيان. بيه فيه. الله يحفظك. سنتن. صافي لكم اللعيبات. تنتم اللعيبات. كلشي ناضي سخون ولا بارد؟ كاين ناس سخون اصاحبي. شحال اخويا شحال؟ شو راك عارف كيف ديما؟ شحال قولي؟ وانا عندك طرابلس 25 ها؟ وباستيش هو 25. صافي. دك وزكا صاحبي ريح في بلاصتك برك عتنقص مالو. مادام حامله سمحي لي مادام راه وصيفة بحالها كتشوف الحالة شو الروينه كي دايرة. تيش غنقول لك ما عرفتش حق. ناري عشيري بلان عندك انت فين صيفطتيها؟ اخويا صيفطتها بحالها طلعت لي في راسي، ولكن راه مشيت حسيت بلاصة بصويب ما نكذبش عليك. ودابا خصو يكون غادي ناشط فرحان، ياك غير البارح قال لها طلعت عليا في راسي او دغيا هادشي عنده خفان زربن. الا كنتي كتعلم الدروس بهاد السرعة عشيري كما دير بحال هاد لافوط. هادشي انت الراجل. كتمشي. هادشي الراجل شكون اللي كتجمعو؟ المراة. المراة. ويا قال لك الرابح من المرأة والخاسر. من المرأة. وتزكى صاحبي، ريح في بلاصة وحده ودوي. ولكن دابا ما كنتش اخويا حاسس بهادشي، ما نكذبش عليك اصاحبي، تا وليت حوايجي مصبرين ومليوحين وناكل من الزنقة، وليت نجفف راسي، ولا ما جفاش، ودابا راه سيمانه ما جففتش. شكون؟ لا لا عمي الحاج، غادخل في حالك. هاي كنمثلوا واحد الفيلم قصير. لاباس عليك؟ اش اخبارك؟ كلشي مزيان؟ الله يبارك فيك، الله يحفظك. مالين الدار؟ كلشي بخير؟ لاباس، الله يحفظك. مالك؟ شنو واقع؟ لا ما كايناش، كنساعدكم. لا ما كاينش. ما جاش ما والو. ما جاتش، علاش؟ عرفتي اختي سلوى، راه وقع بيناتنا واحد المشكل، ما تفاهمناش وخرجت من الدار دابا شي يومين، نادم معايا الحال وما بقيت نقلب عليها، ما عرفتش فين مشيت، داكشي علاش كتكون رجعت عندكم للدار. خويا سمح لنا، كاع عاوتاني نفس الاسطوانه، واش مبغاش ديروا عقلكم ولا شنو؟ الشيطان اختي. خويا راكم غاديين وكتكبروا، ماشي غاديين وكتصغاروا. الله يا الحاج، الله يا الحاج، شنو جابك؟ لاباس، كلشي مزيان. لاباس. لاباس عليك؟ غير مع الصحة. لاباس. بخير. الله يبارك فيك. ايوا الحمد لله. فين كتشوفي الحاجه؟ شوفي قدامك. الله يحفظك. داكشي اللي بغينا. ووليدي حتى الشك جاي راسك، فين هي بنيتي؟ هاي امها، هاي دارهم. ايوا علاش مشات خرجت برا والزنقه فيها الذئاب؟ ما شي واحد يشرح لي اخوتي، شي واحد يشرح لي. الله يرحم لكم الوالدين، هادو اللي داروا هاد الفيلم، الا كانوا كنشوفوا هاد الفيديو شرحوا لي كيفاش السيدة عندها دارهم وامها واختها ومشات خرجت لبرا بغات تنعس في الزنقة. تمناني قلت نجي نشوفكم وصافي، هذا هو اللي كاين. لا وليدي، انا حاسه بواحد الحاجة في قلبي ماشي هي هذيك. لا امي خديجة ما كاينه حتى شي حاجة، ما تهاوني ما والو، راه هي كاينه عند الكوافوره دابا ان شاء الله، الا بغات قالت لي غادي نخرج مسخ. والممثل وصاحبنا والبطل، راه فيلم هذا ماشي vlog. معاك كانت مشات الحمام، قالت لي غتخرج مسخسخه وغدا نجيو عندك ان شاء الله ناكلو معاك كسكسو. لا وليدي، تاكل كسكسو بالصحة والرايحه ومرحبا بك. قول لي. لا لا ما أفيدك كاين والو. الراس. لا والله ما كاينه شي حاجة. انت ما كاين غقول والو. لي، لا قول لي وليدي، لا قول لا لي. والله ما كاينه شي حاجة، وانا نمشي صافي. يلا سير غدا ان شاء الله ونجيو عندك. يلا يلا الله يعاونك. يا ربي دير تاويل الخير وتسمعني اخبار الخير يا ربي. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا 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 لا. شي حاجة بيناتهم. شي حاجة شي حاجة شي حاجة. والحاج راه قال لك راه كاين عند الكوافوره، كيفاش الله يدير شي تاويل الخير وتسمعني اخبار الخير؟ راه ما قالش لك كاينه في السبيطار ولا راه اصلا هي ما عارفاش بلي راه موضره. قلبي الام بقى. قلب الام راه كيحس. شتي اش قلت لك؟ تناتي. كنخمم. حقا درتي مع داك المحامي في القضية ديالك؟ انا عيط ليا صافي، راه دفع ليا الطلاق. دفع صافي. آه. باش تعرفي المحامي ناضي اللي عطيتك. وصراحة ناضي. عندها مشاكل ديال الدنيا والدين، خارجه من دارها جالسة مع وحده ما كتعرفهاش، عندها جلسه للمحكمة الطلاق وجالسه كتفرنس ضاحك عجبها الحال. بحال هادي كدير الافلام ديال الدراما باش تشبع ضحك. لك بعدا شحيتي ليا مع راسك، ها؟ دبرتي على راسك. هاي هاي عرفتي السهلة الشعيبيه. ومخرج وكوبي اصاحبي، عاود اللقطة كضحك اصاحبي. واش انت ما كاينش معنا في العالم اصلا؟ قلت لك عاود شحال من مرة صافي، حتى قال لهم عاودي عاد دوزو داكشي. الحب كيوكل كيشرب كيدير عمارات كيدير ديور كيدير permis طوموبيل. سيري سيري، ضحكوا عليكم بالحب، دخلوا لكم هاد الكلمة ماشي ديالنا، ما كنعرفوش الحب حنايا. هو ما عرفناش اختي الحب، اش غادي نعرفو؟ راه بنادم مريض في راسو واحد شوية وصافي، ما كاين لا حب لا والو، كاين الزهو والنشاط. هادشي تقاديتي معايا، ما كاين غير الزهو والنشاط والفلوس. تراش راش اختي تراش راش. الزهو والنشاط طاجين ديال الرابعة الدجاج تيرش رشا فلوسها. فين السي موسى؟ شد الزاوية اصاحبي، شد الزاوية ديال التصوير. واش هادي كاميرا خفيه ولا شنو؟ انت دابا شي 20 دقيقة ولا 30 دقيقة كندورو في نفس الحلقة. المراة مشات، ندمت صيفطتها هذيك حتى هي ناري، ندمت فاش كنت مزوجه ما بغيتش نطلق وبغيت نطلق والو، شي حاجة ما وصلنا. وقال لك فيلم قصير، راه الفيلم قصير 5 دقائق ولا 10 دقائق ولا كثروا كاع ربع ساعة، الفيلم سالا، قضينا الغرض. الله يعاوننا ويعاونكم. هادو باقيين كيعاودوا نفس الهضرة. صافي هذا لي هاد الزمر. انت انت اللي كتفرج فيا دابا، غيبقى حل فمك وكتصرط اللي قال هادشي وقول لي يرحمك الله. وفيق وخدم ديك 1400 غرام. ما تبقاش غير متقلب بها بلا فايده، وخدمت هذيك الصبيع ورك لي على داك ال like اللي عجبك هذا الفيديو، ودير ديك subscribe تاعي باش يوصلك كل جديد وتولي من العائلة السيميثيوسيه. يلا شافتكم الشوافه، تشاو.